حد فيكم متخيل ان اول عمليه زراعه شعر كانت من 200 سنه؟ معاكم دكتور عبد الرحمن الهلالي. أول عملية زراعة شعر كانت سنة 1822 عن طريق طالب طب ألماني. بعد كده سنة 1939 جه دكتور ياباني اسمه اوكودا وقرر يطبق الفكرة دي على الجنود اللي كانوا مصابين في الحرب العالمية الأولى، والحمد لله قدر يطلع نتائج كويسة. سنة 1959 حصلت الطفرة الحقيقية لما جه دكتور جلدية أمريكي اسمه نورمان وقرر إنه يطبق فكرة زراعة الشعر على مريض بالصلع الوراثي. تاريخ كبير ممتد لحوالي 200 سنة، والتاريخ ده كان فيه تجارب كتير. أول تقنية فيهم كانت اسمها البانش، ودي كانت بتسبب تشوهات للمنطقه المالحه زي طلقات الشوت جان وشعر عامل زي العروسه اللعبه. ثم الشريحه اللي كانت بتسبب تشوه كبير في المنطقه المالحه هو نفسه محتاج يتزرع. ثم وصلنا للاقطاف الدقيق والاقطاف المنظم والسفير والاقلام الذكيه وغيرها حاجات كتير. قواعد كتير بقينا بنمشي عليها علشان نقدر نحصل على نتائج طبيعيه وبدون اي تشوهات. والحمد لله الزراعه النهارده وصلت لمرحله ممتازه من النتائج الطبيعيه وبدون اي تشوهات. واحنا دايما من خلال سعينا المستمر وبحثنا من اجل الوصول لكل جديد هو اللي بيخلينا نوصل للمستوى والخدمه الطبيه المناسبه لكل حاله مهما كانت درجه صعوبتها. وعلشان كل التفاصيل دي نقدر نقول ان مركز DHC هو مركز بمواصفات عالميه على اراضي مصريه.